هاي شلش فوق ما اخذ بثارك وثار اخوك، ما راضي عني؟ الثار ثار الله يا هديرس. ولك انت ياهو. انا هديرس، هديرس. انا كنت محبوس ويا العيبي ونعيم، كانوا محكومين مؤبد، ظليت وياهم 5 سنين، عشرة عمر ها، وخوة بعد. ويوم من الايام العيبي حكى لي قصته، قصة اخوه شلش. تأثرت كلش وبكيت وانطيته وعد، قلت له من اطلع من السجن لازم اخذ بثارك. العيبي لباله شلش مات، وانا هم تفاجأت من شفته بعيني عدل، وفرحت من اكلت الطقات والفشخات من شلش، وقلت هذا ثار وخلصت منه. ظل ثار آل عجاج، والليلة طيحت واحد منهم. انت نذل. انا وفي، انا وفي يا عليوي، انا موش نذل. النذل يا عليوي اللي قتلهم شلش وابوه وحرق بيتهم. النذل اللي يسكت على هضيمة جاهل ورضيع، تلطموا بالجول، عريانين وجوعانين والخوف ياكل بقلبهم. النذل اللي تهنى بورث ولا تشنيشل وياكل حق هو موش له. انا موش نذل، انا وفي، انا هديرس يا عليوي، انا هديرس اللي راح ارجع الحد لاهله. بس انا ما راضي يا هديرس. مو بكيفك، مو بكيفك، انا انطيت وعد لاخوك ولازم اوفي له. بويا بطلنا ما نريد. الثار موش ثارك يا عليوي حتى تبطل يولا. عليوي انا وقفت وياك على حب العيبي الك، ويا ما حكالي، يا ما حكالي على وقفاتك وياه ويا اخوه شلش. عليوي انا رايح اخذ ربعي ورايح، بس ما راح ابعد الا اقضي على تارثة عجاج كلهم. جوية.